استنى اسمي شوي. صباح النور والسرور. اليوم نصور لكم الحجامة متاعي. اسيا الحجامة في حتتنا، حجمتنا وفي حتتنا هذه موجودة في نهج الباشا. المهم مشيت قلت لها عملي شوي مكياج خفيف هكاكا على الطاير، بخلت باش نعمل وحدي خاطر عندي سهريه متاع ولد بنت عمي نجح في الباك. ان شاء الله مبروك عليه، وان شاء الله من حسن الى احسن. هو نجح في الباك في امريكا في نيويورك يقرا، اما امه حابة تفرح بيه وعملت له حفلة في تونس كي جاو vacances، مازالوا كي جاو عملت له حفلة. ماشيين نهنيوه، نشطحوا شوية ونعملوا جو والشيخات وبايعينها بلفتة. اقعدوا معنا شوفوا اجواء تونس واجواء العائلة والسهريه. ان شاء الله يعجبكم فيديو. نقول لكم اكتبوا لي في التعليقات شنو عجبكم شنو ما عجبكمش، وعجبتكم اجواء تونس ولا لا. انا عند اسيا الحجامة نهج الباشا. عند حلاقتك القديمة وانت عمرك تاريخ. 18. التاريخ. يوسف، يوسف. خليه باين عاد. تطيح لك راه. نجمش تشكلها بحاجة هنا ولا لا؟ مش تشكلها حتى حاجة. وصلنا دار بنت عمي. يوسف مطلع ال bouquet de fleurs للوليد اللي نجح. ان شاء الله يا ربي ولادنا كل ناجحين، وكي مرة عند ولدي وكي مرة عند ولادكم. فرحانة هاكا طالع سهرية déjà بديت، احنا مشينا مخر شوي تأخرنا. اقعدوا معانا تفرجوا في الفيديو. مثلا يعني اني خسرتك. هنا بدا الجو والشتيح والرديح. المشكلة ما نجمش ماك تعرفوا الاغاني كيفاش copyright، معناها obligé عليا باش نقص. هاكا تشوفوا فيا نشطح عامله جو، بنت عمي الاخرى بحذايا والعائلة كل ملمومه، ربي يفضلهم وربي يخليهم. محلاها لمه العائلة، surtout نحنا اللي عايشين برا يعني في الغربة. وبنت عمي هذيك جات من امريكا اللي لابسه بالاخضر، فما شكون جاي من فرنسا، فما شكون انا جيت من ايطاليا، يعني تلمينا عائلة الكل. ربي يفرحنا وربي يحمينا يا ربي. وكهو ساعة ساعة يلزم لما كيما نكايا واحد يشوف فيها العائلة. عاودت رجعت لكم. كما تعرفوا الموسيقى ما نجمش نخرج برشا. حبيت نصور لكم ال maximum تاع الاجواء. الاولاد شيخو هذوكم كلهم ولاد قد بعضهم، يعني في ال niveau نتاع الولاد اللي نجح في الباك تلموا مع بعضهم، ونحن زادا الكبار معاهم. عملنا جو، كلينا شربنا شخنا، ان شاء الله ديما فرحانين، ربي يدوم فرحتنا ولمتنا. وما تنسونيش ديما باشتراكاتكم واللايكات، و surtout اللايكات، surtout اللايكات، ما نوصيكمش خاطر كيما تعرفوا ال like يطلع الفيديو. شجعوني باش نعمل لكم ديما فيديوهات نوريكم اجواء تونسيه. فيها ذاك مخلط، ما فيش نجح الناس الكل. تناوش بالفستق، بالبوفريوه، باللوز، يتسمى حلو مخلط. وعندنا البقلاوه كما تعرفوا، وعندنا الكعك ورقه. تنوريكم الكعك ورقه لونه ابيض. هنا ولدي يشطح شيخ عامل جو يشطح في شطحه مرانزا. هنا ديكا Ferrero Rocher شوكولاته. حبيت نوريكم شنو فرقوا، يعني الاولاد مازالوا يشطحوا. سهريه للصباح. اكل مدورين الابيض هذاك اسمهم كعك ورقه، حاجه تونسيه معروفه يعني traditionnelle نتاعنا، وديما موجوده في كل فرح وكل مناسبه. هنا ولدي هبط يشطح مع الاولاد شيخ. حطوا j'aime تعدل ولدي و like، هاو يسمع فيكم قالكم حطوا لي like. نخليكم تكملوا الفيديو ونقول لكم توا bye bye، ان شاء الله في فيديو جاي.